موسم جديد من عائلتي تربح، ونسوا شطارة وفلوس. عندك وقت. وأسئلة سهلة وبسيطة. الفرحة. والجائزة كبيرة، 10 ملايين دينار عراقي بانتظارك. للمشاركة زوروا موقعنا.